اللي يبغى يشتري اغراض من Rocket League عندك موقع Rocket League Exchange، الرابط في الوصف، وال credit عندهم ارخص من اللعبة، فاي احد يشتري لا تنسى كود VSL راح يخصم لك 3%. الموقع متوفر فيه كل شيء يخص Rocket League، سواء على Steam، Epic Games، PlayStation، Xbox. يعطيكم العافية، الرابط في الوصف. السلام عليكم. اليوم جايب لكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم مقطع اخيرا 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 Rocket League نزلوا سيارة جديدة. السيارة هي لامبورجيني. يجون الناس ويقولون لامبورجيني نازله قريب. هذا اللامبورجيني ال Countach، اتوقع ان اسمها زي كذا، تعتبر نادرة جدا في الحقيقة، لكن هنا اول مرة ينزلونها. اللي نزلوها قبل لامبورجيني ما ادري ايش صراحة، لكن الحين نزلوا. روح ال item shop، حط كود VSL يا شباب. يبغى يشتري اغراض من Rocket League عندكم موقع Rocket League Exchange، credit ما اخذها من عندهم والله. فنحط هنا VSL وبسم الله نروح على لامبورجيني. okay، لامبورجيني Countach، ايوه بالضبط هذه. والله العظيم شكلها رهيب جدا جدا جدا. فبسم الله خلونا نشتري يلا. مشكلة ما اقدر اشوف متى بيروح اللامبورجيني. ايوه هذا لامبورجيني Huracan. okay لكن شوفوا ال Countach، والله فخمة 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 مرة. انا ودي اشوفه باللون الاسود. اوه شوف ال carbon fiber، يا ساتر والله رهيب، والله معطي شكل اسطوري. طبعا لون واحد. اي اوه في ثنتين، الاصفر هذا والله الاصفر اصفر لكم عليه، بس خلينا نجرب يعني بما انه ذهبي وكذا. شعار لامبورجيني. okay damn يا شيخ، احس اللامبورجيني لازم Hellfire. فندخل اقيامكم. طبعا حاليا 2 v 2 champion 3 division 1، قربنا على grand، فباذن الله في هذا ال season نقدر نجيب grand باذن الله. يا ساتر الفخامة، يا ساتر والله اللون رهيب مع ال cover صراحة يعني. بسم الله وديني على اول game. خوينا grand نوره شكلها معرقه. اخ لا قوي. ايوه والله يطقه، والله الزاوية حقتها اسطورية. يلا يا نوره يا ساتر والله اعطيت assist يا خوي يعني ان شاء الله يقدر redirect. يوه حلو حلو حلو. okay لو اخش الحين تكفى اصدمه يا عيني، الله يستره. يا nice nice، انا دريت انه مو بجاي، شوفوا كيف طقيته. nice يمديك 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 ان شاء الله. والله كانت الفكرة حلوة بس راح صدمها وصدمني هنا بعد. nice what save. اخ close one. الله وش صاير، وش ذا؟ اخ والله كنت قريب، والله كنت قريب يا اخي. ناخذ البوستات عنهم بس. okay اخ تكفى. يا الله يا اخي صدمته يا اخي، والله صدمته والله. كنا ماشيين صح في بداية ال game بس ما ادري ايش صار هجت. ليه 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 ليه؟ يا اخي حرام اقسم بالله، ليش تو هذا الشيء يصير؟ GG والله. والله المباراة كانت يا اخي في يدنا صراحة في البداية، بعدين هجت شوية، بس كأول game يعتبر كويس، والله يعتبر كويس. انا مصعب هذا الشيء اني كل ما جربت سيارة اجربها في comp عشان لعبي يتحسن، يعني بيكون ما يفرق معي اي سيارة العب فيها، لكن لوكتين يا شباب والله العظيم اخف بكثير وافضل بكثير. هاي صراحة افضل من اللامبورجيني العادية صراحة يعني. والله ببحث Middle East Europe، اي شيء اي شيء اي شيء ابغى يدخلني بس بصراحة. يا ساتر اللخام. okay شوف كيف ال lag يا ساتر. ال server report server وين على طول server ذا تعبان. okay خوي والله ان assist لك مو طبيعي يا ساتر. اوه حرام دي ما خشت حرام. الله need boost، والله need boost. والله ليت خوينا هنا، ليت خوينا هنا قسم بالله كان على طول هدف. ناوي اروح اصدم الحارس، خوينا مو موجود. ما له داعي خسارتين يا شباب، ما له داعي. ايش تسوي ذا؟ جولك nice. تصديم تصديم والله صدمتهم هنا. شوف كيف. okay انكب خوينا. والله يا خوينا خشته خايسة يعني كنت بخش. okay والله ذا يلعب بعد، اعطاها jump reset خرافي. تكفى يسار يا اخي حرام. والله العظيم حرام حرام خوي، نستعجل فيها على طول طقه خايسة. easy يا خوي، ليتك مناول لي تكفى. ترى كنت اقصد خوينا انه great pass، يعني هذا الشيء اللي كنت ابغاه توصل لي. nice shot يا عيني، حتى لو ما صدمت يمكن ما يسوي شيء. nice shot. shoot لا حرام، قال لي باخذ boost عشان ما يقدر. هذا هم تصديم لاني قمت الصدمة قبل شوي. بنشبلك والله بنشبلك. اخذ boost هنا بعد. خوينا للحين ما جاء. لازم ادافع شوي والله، ما له داعي نلقم هدف خايس. okay حسبني بترك الكورة، ما بتركها. great pass، علمته التفجير ففجرهم. تكفى والله خفت انه يصدمني قسم بالله. okay حاجة اللي ما يبغى الكورة، الكورة مو بهنا. طيب اوه save، والله what save يا خوي، اسطورة. يا ساتر ال game. Close close one، GG well played. والله العظيم game جميل صراحة، game جميل. Europe كل شوي Europe، مستحيل Middle East كلهم grand. okay يعني ان شاء الله يكون عندي title المرة الجاية. روح يا خوي اديله اديله. اوه close، يمديك يا خوي، easy easy easy. My fault my fault my fault، اعطيه my fault عشان ما نكثر كلام يعني. خوينا لو خش عليه على طول كان يمديه، يعني سهلت له الكورة في البداية. تكفى shoot. لا يا الايمي تكفى، عطني عطني. ساتر يا ساتر يا ساتر، ايش قاعد يصير؟ كيف جت الكورة كذا ما ادري. Nice، اخيرا توني اتكلم. Great pass يا شيخ، والله العظيم ما توقعته. اصدمك بس تكفى. عندك خوي، كمل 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 يمديك يا اخي. حسبتها عارضه يا اخي. تكفى خوي والله يمديك. Nice shot، والله نقدر اقسم بالله. يا عيني يا عيني يا عيني، انشب انشب. ايه تكفى، روح روح shoot. يو اسطورة اخيرا يا شيخ. يا ساتر يا ساتر. يا ساتر والله اني خليته، ما توقعت بيجي الثاني. انا اسف يا خوي، يعني انا اسف كنت موفق قبل شوي، جاء هدف. ما عليك نعوضك باذن الله. ما ادري بيروح اروح انا. Nice close 1، والله close 1. هجت فيني شوي هنا وصدها، والله صدها. Nice nice خوي، اضبطك باذن الله بالفوز باذن الله، دام اني جبت العيد فيك في البداية. جاب العيد، ساتر يا رب. Okay okay okay، روح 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 يا خوي، روح. Nice shot. روح. خجت فيه شوي. يا الله يا الله، كيف قاعد يلاحقني؟ يا ساتر. GG GG well played عليك، ضبط قايل لك فوز forfeit بعد. يا ساتر والله assist، والله يا assist، بس خوينا ما فهم شوي. What save. هجت شوي يا شبابي، عادي عادي. لا والله اسطورة الخوي يصدم. عبادي داخل معي. كولك nice shot عبادي، الله اسطورة يا عبادي. كانت النية فيك شباب. Nice يا خوي، اسطورة يا خوي. لا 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 هجت. صار لعب من تصديم، يا رب يفهم. روح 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 1 في 1. لعبتها انا اسف يعني، بس اللامبورجيني هي اللي شاطت مو بانا. والله حلوة، والله حلوة. تكفى. nice shot يا شيخ. طار طار طار. اوه لا كانت calculated. يا ساتر. لا تكفى تكفى تكفى. اي مرة تصديم كذا عندنا انه تصديم. طيب تكفى. لا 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 عطني يسار. لا لا خوي مرتين ورا بعض. لا تكفى يا الله. لا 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 لا. والله حاولت افضل المرمى قد ما اقدر. وش صاير؟ وش صاير يا خوي؟ وش صاير؟ والله ما ادري صاير معك قسم بالله. اعطيه game زيادة والله. مستحيل اني اوقف عند كذا. خوينا كان لعبه كويس كل شيء كويس، اخر 30 ثانية ما ادري ايش سوى. صح انه هو اللي جاب الاهداف والله ما قصر، بس والله انا شديت حيلي قد ما اقدر عشان نفوز. حرفيا قاعد تهج هذا ال game، فزنا خسرنا والله خلاص اخر game، والله اخر game قاعد احلف عشان ما اكمل زيادة. ضدنا جراندات. ايوه okay اسطورة. Great pass great pass great pass، ما ادري كانت هدف ولا لا. Great pass اسطورة. الخمه الخمه مرة تكون مهدي مرة مسرع. ضاعت الحمد لله. نحاول نصدم. طيب قلت انا okay هذه صامله تقد عندنا صح؟ حبيبي شنو فيه؟ حبيبي شنو فيه؟ What؟ كورة راحت قدام ورجعت ورا، ايش فيه؟ عطنا عطنا الكورة. ايوه shoot. اها والله يقار، والله ما توقعت طقه زي كذا. سيارة تتنكس يا الله. Close close يا خوي والله close. Shoot. يا الله ذا ناشب. ايه اخيرا يا شيخ، خير سلكت لو بالغلط. اقسم بالله حرام يا شيخ. يمدي يمدي يمدي. تكفى تكفى. يا ساتر يا ساتر يا شيخ وخر. خلاص خلاص انا حلفت انه ما نلعب زيادة، حلفت انه ما نلعب زيادة. GG well played. يعطيكم العافية على المشاهدة، ان شاء الله استمتعتوا. للامانة اللامبورجيني ابهرتني، افضل من اللامبورجيني اللي قبل الهوريكان. هذا الكونتاش والله العظيم بالنسبة لي حلوة حلوة، عجبتني. طقات فيها اسطورية وما هي بثقيله ذاك الثقل غثيث، لا فيها ثقل okay بس ما هو بذاك الثقل اللي يقهر زي سيارة مثلا استون مارتن حقت 007 جيمس بوند مدري ايش، هذيك ثقيلة مرة. يعطيكم العافية على المشاهدة، ان شاء الله استمتعتوا. كل اللي ابغاه منكم like، اشتراك، وعلى زر التنبيهات. تبي تحت الكومنتات عجبتكم السيارة ولا لا؟ ونراكم على خير في امان الله. سلام.